في وقت متأخر من ليل السبت الأحد رحل الموسيقار شاكر الموجي بعد صراع طويل مع المرض هو شاكر شعيش عبد الرسول حسن اخترى اسم الموجي تيمنا بخاله الموسيقار الراحل محمد الموجي فورث عنه أذنا موسيقية وأناملة سحرية ما انضربت بأوتار عوده الخشبي حتى صنعت ألحانا أثملت من أيقنا قيمة الموسيقى والأغنية العربية يصفه المقربون بالموسيقي العبقري وهو خريج كلية التربية الموسيقية في الزمالك خاض تجربة الغناء في فرنسا حين سافر لدراسة الماجستار فغنى ولحن لنفسه وكانت أغنية اللي تعبن سنين في هواه من أشهر أغنياته التي قدمها إلى سلطان الطرب جورج رسول موسيقى موسيقى اللي تعبن سنين في هواه عمل نفسه ما يعرفناك بعد العمر ده كله معاه فتنوقعني راجع ولا كاشه اللي تعبن سنين في هواه عمل نفسه ما يعرفناك بعد العمر ده كله معاه فتنوقع الراجع ولا كاشه تعاونه مع الوسوف كان في أوجه في تسعينيات القرن الماضي لأن أغنية طبيب قراح شكلت هت التسعينيات بعد تعاون لافت للموجه مع الشاعر السوري صفح شغالة جبت له العود شغلت المسجلة كمان أبو الشوش يعني بعجت هاي لحان الغنية وصرنا نولوى الأنوية الله يا سلام وإيدا شفوني بالوم التهني من كتل الفرح الفرح بيغني شفون قال لي ديني التليفون أكلم الوسوف إهانة كان حلمي تفضل إزايك يا بوديع قال له أعمل لك الهي طبيب قرى قلوب الناس داويها يا مقرى سيغلت الليلة داريها شغال خص الجديد باتصال رث فيه صديقه الراحل أعطينا حوالي 10 سنوات في لبنان ألوياء كان طفل تسامح فنان كبير متشبه بالنغمة الشرعية عبقر اللحن جمعني معه أدت أعمال أكن أشهرها كان الطبيب قراح شاكر حالي خاصة لأنه رمي ببيت خاله وبيت خاله كان محج لفنانين كبار مثل عبد الحليم حافظ بليغ ودكتور عبدوهاب فصعب يجي حدا يكرر تجربة شاكر شاكر حالي خاصة كانت خبر مفجع بالنسبة لي وياريت كنت في القاهرة حتى أوده لكن أنا في دمشق رحل شاكر الموجي وترك في المكتبة الموسيقية العربية مؤسوعة من الألحان التي تعجز الأذان عن مقاومة سحر نغاماتها نذكر منها لحنة أغنية طيب جدا التي كانت محطة جدل بعدما غناها كل من نهات طربي وميز البيع صور شان أبدا أنا حبك أو كده يوم مع إنك طيب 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 وكانت أغنية محتجالك أول ما غنته ننسي عجرم بعد فوزها في برنامج نجوم المستقبل وألحانوا الأغنية لشاكر الموجي موسيقى آخر تعاون له مع الوسوف كان بتلحين أغنية سكت الكلام التي رثاه فيها أبو ودي عبر صفحته على إنستجرام فقال سكت الكلام آخر أعمالك بمسيرتنا يلي استمرت أكتر من 40 سنة اليوم سكت الكلام يا شاكر وبكية الألحان وقفت النوتات بالأسود حزينة على رحيلك موسيقى وقدم شاكر الموجي عدداً كبيراً من الأغنيات إن كان على مستوى الكلمات أو اللحن إلى عدد كبير من المطربين والمغنين اللبنانيين والعرب نذكر منهم وليد توفيق الذي غنى الحنه في فيلم وداعاً للعزوبية مياداً الحناوي راغب علامة كارون سماحة والشسار والكفوري وغيرهم ملك الغرام أه يا غرام لو شاك اللي تحب أنا حليمة طبيعة قناة الجديد